بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي التلاميذ. إذا بالنسبة اللي مازال ما داروش الفروض تاع اللغة الفرنسية، وحتى اللي داروا، يعني هذه مواضيع قررت أني ننزلها هكذا تتحضروا للاختبارات وحتى الفروض. يعني ماذا بكم يعني تكثروا من الفروض وتعرفوا أكثر على كيفية معالجة النصوص وكيفية الإجابة. أيضا تتعرفوا أيضا على العبارات والمصطلحات وقواعد الدروس. إذا درس تدوه تفهموا أكثر مع التمارين مع الأنشطة ومع خاصة حل المواضيع. إذا عندنا هنايا كما تشوفوا هذا عبارة عن فرد، ويمكن يكون أيضا تحضير للامتحان الاختبار. نحاول نحلوه ونحاول في المرات القادمة إن شاء الله نحاول قدر مستطاعي أن نحل لكم أكبر عدد من الامتحانات، باش هكذا تكون عندكم يعني تجربة مليحة متمكنة، تفهموا أكثر، تتعمقوا أكثر. كل ما تكثروا تتعودوا على حل النصوص ولا المواضيع، كل ما يعني ترسخ في أذهانكم أكثر المعلومات. إذا بسم الله الرحمن الرحيم نقرأ النص أولا. La pollution de l'eau douce désigne la contamination de cette eau dans l'environnement. إذا غادي نشرح لكم هكذا. يعني الغرض أني نشرح ونترجم، نعرف باللي كاين أساتذة راح يتناقضوا معايا وما يقبلوش هذه الطريقة، لكن نقول لهم بلي هذا دعم، هذا مساعدة، هذه يعني نقولوا احنا مد خطوة إلى الأمام. لازم يتعلموا، لازم نترجم لهم يتعودوا على الكلمات كلمة بكلمة، لأنها مهمة جدا ويحتاجوها في الإجابة. أحيانا التلميذ يشوف النص ما يفهمش العبارة، حتى وأنه يكون فاهم القاعدة أو يفهم الدرس، لكن لما ما يفهمش العبارة ما يفهمش المعنى ما يعرفش يجاوب. إذا لازم يتعلم هذه الكلمات من خلال الترجمة، من خلال التعود على حل المواضيع والنصوص إلى غير ذلك، يعني يعود الأذن تاعه على هذه المصطلحات الكلمات. إذا لا بوليسيون دو لو دوس، لو دوس هي الماء العذب، يعني الحلو اللي نشربوه. ديزيني لا كونتاميناسيون دو سيتو، يعني معناها إصابة هذه المياه بتلوث، يعني بجراثيم أو أوساخ أو. إذا يعني لا كونتاميناسيون هي العدوى، لكن هنا نقصد أن الماء راح يصاب بتدخل أو إدخال مواد غير لائقة أو سامة أو ملوثة بحيث تغيره. إذا هنايا كي تشوفوا نعطيكم نصيحة لما تقراوا النص تاع الاختبار ولا الامتحان للفرد. إذا لما تكونوا أثناء القراءة تاع النص رايحين تقراوه، من بعد غادي تصادفكم كلمات وعبارات قريتوها في الدرس، قريتوها في النص. مثلا لما نقولوا لا بوليسيون دو لو دوس ديزيني لا كونتاميناسيون دو سيتو دون لونفيرونمون. هنايا كتشوفوا هذه ماذا تعني يعني ديفينيسيون ان بروسيدي دو بروسيدي اكسبليكاتيف. نعرفوا بلي لا ديفينيسيون هي التعريف، هي كيفاش نعرفوها بمؤشرات. مثلا نستعملوا لو فيرب اتر، نستعملوا لو فيرب ديزينيي، نستعملوا لو فيرب سينيفي اكسيتيرا. وايضا لا ديفينيسيون معناها اعطاء تعريف للماده او للموضوع اللي ندرسوه. مثلا كيقول لك لا بوليسيون دو دوس يعني تلوث المياه العذبه، ديزين يعني تعني لا كونتاميناسيون دو سيتو دون لونفيرونمون. إذا هنا سي اون ديفينيسيون. إذا كيفاش عرفتها؟ راني فهمت من الجملة باللي راه يعرف لي واش معناها التلوث تاع الماء العذب، لا بوليسيون دو دوس. إذا نعرف ثاني أيضا قريت في الدرس وفي التمارين في الأنشطة باللي لو فيرب ديزينيي، لو فيرب سينيفي، لو فيرب اتر هم مؤشرات لأن لكي نعرف باللي الجملة هي جملة ديفينيسيون يعني تعريف. إذا واش ندير في هذه الحالة لما نقراو نشوف؟ نكتب هذه الجملة كما راها ولا نسطرها ولا نكتبها. اذا يا نسطرها القلم الرصاص، نكتبها في ورقه الوسخ ونخليها اكوتي بالك نحتاجها من بعد، باش لما يطلب منك مثلا تجبد له ديفينيسيون ولا يحط لك في الطابلو هذه الجمله ولا يقول لك ديفينيسيون جبد لي جمله تدل على لا ديفينيسيون، اذا انت ديجا راك كاتبها في الورقه. دونك ما تضطرش باش تضيع الوقت وباش تعاود تقرا كلمه بكلمه وتفتش عليها ايتو.
دونك هذه سي اون استوس. نكملو. لو دوس اي دو لو bon l'eau douce et non l'eau douce et de l'eau ne contenant pratiquement pas de sel. يعني قال لك الماء العذب والماء يعني العادي لا يحتوي نورمالمون على الملح. on peut la trouver dans les rivières les fleuves les lacs les glaciers. نقدروا يعني نلقاوها في لي ريفيير. بون باش نترجم باش تفهموا هاد المصطلحات باسكو رايحين تلقاوها في النصوص. إذن on peut la trouver dans les rivières les fleuves يعني الوديان les lacs يعني البحيرات les glaciers يعني الجليد mais aussi dans l'air لكن أيضا في الهواء. كيفاش؟ قولوا لي على شكل رطوبة مثلا. et dans le sol يعني les nappes souterraines المياه الباطنية المياه je veux dire المياه الجوفية. seulement 3% de l'eau sur terre est l'eau douce. قال لك شوف فقط 3% من المياه اللي راهي فوق الأرض هي مياه عذبة. أما الباقي كله يعني كما قال لك لو غاست اي دو لو سالي. لو غاست عبارة عن ماء مالح. سالي هنا ماشي سالي شواسيغ سال يعني سالي معناتها مالح. إذا هنا تاني شوفوا 3% 3% معناها واش نعرفوا باللي ان بروسيدي اكسبليكاتيف لما يكون فيه بريسيزيون كيما هكا يعني واش معناتها إليستراسيون. نعرفوا الإليستراسيون يعني التوضيح. قد يعطيك مثلا تلقى فيها باغ اكزومبل هاد العباره هكا باغ اكزومبل تلقى فيها مثلا لي شيفر. هادو لي شيفر ولا تلقى مثلا حاجه يرفقها الكاتب بالنص باش يوضح اكثر باش يشرح اكثر. اذا هذه ثاني نكتبها. نكتب 3% دو لو سور تير نوخرها اكوتي ولا سطرها بالقلم باش نكتب مني مثلا نجبد بريسيزيون ولا نجبد إليستراسيون راهي ديجا كاينه بلا ما نضطر نضيع الوقت ونحوس ونبحث ايتو. نروحوا للفقره الثانيه. لو دوس اي نيسيسير à notre vie يعني هذه باينه جمله مفهومه هي ما هي ضروريه لحياتنا. تقولوا لي هنا لو فيرب اتر. لو فيرب اتر نديروه لما نستعملوا اون ديفينيسيون سي فري. مي هنا كي تشوفوا لو دوس اي نيسيسير à notre vie كاين اللي يقول لي لما يقول له مثلا جبد لي تعريف قول بون قرينا في النص بالدرس باللي كي يشوفوا لو فيرب اتر معناتها اون ديفينيسيون. نو سي با جوست. لا ديفينيسيون لما يعطيك معلومه كيما هنايا ديزين صح لما يعطيك اون انفورماسيون. اما هنايا لو دوس اي نيسيسير هنا نقدروا نقولوا سي اون ديسكريبسيون يعني تقدر تكون صح تقدر تكون ديفينيسيون مي الي بلوس ديفينيسيون كو ديسكريبسيون عفوا كو ديفينيسيون. هنا شغل راهي يوصف فيها ما هي هي ضروريه لحياتنا الي نيسيسير. هنا ما عطاكش معلومه جديده على ولا عرف لك ما معنى الماء العذب. قال لك برك باللي هي زعما ضروريه لحياتنا. اور aujourd'hui la عفوا la moitié des fleuves seraient pollués يعني قال لك اليوم الأغلبية تاع الوديان راهم ملوثين. beaucoup de personnes n'ont pas accès à l'eau potable surtout en Afrique et en Asie. يعني الكثير من الناس ما يقدروش يتحصلوا على الماء العذب الحلو يعني potable يعني الصالح للشرب خاصة في إفريقيا وفي آسيا. elles doivent donc boire de l'eau douce qui est parfois polluée. donc هنا مضطرين باش يشربوا الماء العذب لكن ربما يكون ملوث. les eaux polluées qui sont ensuite consommées peuvent rendre malade. هاد المياه تقدر يعني تصيب الإنسان بالمرض. il y aurait 2 millions de personnes. bon شوفوا هنا تاني 2 millions de personnes. قلنا دائما لما يكون شيفر لو شيفر ولا اكزومبل ولا معناتها إليستراسيون هذه تاني نكتبها اكوتي ونوخرها بالك نحتاجها من بعد. alors il y aurait 2 millions de personnes qui meurent à cause des maladies attrapées. هنا مثلا à cause des maladies c'est une cause. هنا لما يطلب منك تخرج له مثلا لا كوز ولا تاني تسطرها اون سي جامي بالك تحتاجها في الاسئله ماناش عارفين الاسئله كيفاش راح دايره. alors il y aurait 2 millions de personnes qui meurent à cause des maladies attrapées en buvant de l'eau polluée. يعني ما يقارب جملايين ناس أشخاص في العالم يموتوا من هذه المياه الملوثة يعني بسبب هذه المياه الملوثة. l'eau polluée peut être donc un danger pour la santé. إذا هنا يمكن أن تكون خطر على الصحة هذه المياه الملوثة. alors نزيدو la pollution de l'eau est causée par les activités humaines. يعني هنا قال لك تلوث المياه راهي مسببه ولا تنجم من ليزاكتيفيتي هيومان يعني النشاطات البشريه. واش معناتها النشاطات البشريه؟ يعني كل حاجه يقوم بها الانسان مثل الزراعه الصناعه النقل الى غير ذلك. il est principalement lié au rejet des déchets
دوميستيك دون لو. اذا قال لك مثلا لي زاكتيفيتي هيومان، نشاطات هذه تتمثل مثلا برينسيبالمون يعني خاصه مرتبطه برمي القاذورات ولا لي ديشي. دوميستيك يعني يستعملوا في الحياه اليوميه في المياه. الاندستري الصناعه، الاغريكولتور الزراعه. اذا هذوما كامل اسباب اللي تنجم عنها التلوث المياه، اللي هي عباره عن اكتيفيتي يعني نشاطات يقوم بها الانسان. dans le monde beaucoup de bon, dans le monde beaucoup de déchets se retrouvent dans les rivières. يعني الكثير من هذه القاذورات راهي موجوده في الوديان. en effet les gens ne font pas toujours attention et ne jettent pas leurs déchets là où il faudrait. Il est important de ne pas jeter ces déchets dans la nature. يعني هنا يقول لك باللي لازم الانسان تكون عنده سلوكات حسنه، ما يرميش هاد النفايات والاوساخ في الطبيعه ولا في الوديان، ولا كاين اماكن مخصصه توضع فيها هذه النفايات. Les industries sont aussi en cause plutôt dans la pollution. هنا قال لك les industries يعني المصانع هما ايضا من اسباب هذا التلوث تاع المياه العذبه. En effet, les industries rejettent beaucoup de déchets chimiques dans les eaux. إذا هذه المصانع المؤسسات ترمي النفايات الكيميائية في المياه. L'agriculture participe aussi. أيضا الزراعة يعني تشارك في هذا التلوث. Les agriculteurs utilisent très souvent des produits chimiques comme les embans. هنا تاني شوفوا قال لك المزارعين لي زاغريكولتور يوتيليز يستعملوا احيانا ولا في غالب الاحيان دي برودوي شيميك مواد كيميائيه. بون هنا قال لك مواد كيميائيه، من بعد هنا شرحها لك، دار لك ماشي شرح، عطاك امثله على هذا. اذا كي تشوفوا كوم دي زونغري اي دي بيستيسيد يعني مثل السماد نظن لي زونغري ولي بيستيسيد يعني المبيدات، هذه يعني المواد الكيميائيه اللي يرموها المزارعين في يعني يلوثوا بها المياه. إذا هنايا قلنا كوم ولا باغ اكزومبل ولا تاني عبارة عن إلوستراسيون، نكتبها تاني، نكتب أكوتي في الورقة تاع الوسخ كوم لي زونغري ولا نسطرها. إذا هذه تاني سيت اون إلوستراسيون يعني يدعم بها الكاتب الشرح تاع النص نتاعه. من بعد بور ايدي لور كولتور ا بوسي يعني يستعملوا هذه المواد الكيميائية باش يعاونوا في نمو الزراعة نتاعهم. La pollution de l'eau douce peut mettre en péril un grand nombre d'espèces animales et végétales. يعني التلوث تاع الماء يقدر يؤدي ولا يؤدي يعني إلى هلاك بيريل هادو تاني كلمات استحفظوا بهم يعني تعرفوا عليهم. بيريل يعني الهلاك تاع عدد كبير un grand nombre d'espèces animales et végétales يعني عدد كبير من الكائنات الحيوانية والنباتية. En effet, beaucoup de personnes vivent dans les eaux douces ou sur les berges d'espèces plutôt beaucoup d'espèces يعني كاين بزاف عناصر كائنات يعني تعيش في المياه هاد العذبة. on peut par exemple y voir des poissons كاين مثلا أسماك، des insectes حشرات، des oiseaux طيور، des reptiles يعني زواحف، des amphibiens مثلا نديرلك بين قوسين شوف amphibien grenouille amphibien سماهم طاهم اسم grenouille قد تكون dénomination أيضا. des végétaux tous ces espèces sont menacées par la pollution. عفوا هنا ماشي amphibien grenouille c'est-à-dire هنا راه يشرح لك ولا يعطيك مثال على les amphibiens. Ces 30 dernières années, un grand nombre d'espèces ont vu leur population diminuer à moitié à cause des pollutions des rivières. إذا هنا يقول لك يعني النتيجة الكارثية نتاع البوليوشن يعني تاع التلوث تؤدي إلى نقص إنقاص تاع هذا العدد تاع هذه الكائنات بسبب هذا التلوث à cause du pollution des rivières يعني لأنها تعيش في هذه المناطق يعني في الريفيريتو تتغذى عليها. إذا لما تكون المياه هنايا ملوثة إذا راح تقضي على صحتها، تقضي عليها. l'Europe est aujourd'hui en voie d'extinction. l'anguille d'Europe هذه كائن حي حشرة تعيش يعني قال لك راهي في طريق الاكستنكسيون يعني الاختفاء الانقراض. c'est-à-dire donc هنا c'est-à-dire que l'espèce pourrait disparaître. شوفوا هنايا c'est-à-dire هنايا راح شرح لك قال لك لونغي دوروب يعني هذا الكائن الحي تاع في اوروبا الحشره
الكائن الحي هنا قال لك راهي في طريق الانقراض، راهي في طريق الانقراض، c'est-à-dire راهي يشرح c'est-à-dire que l'espèce pourrait disparaître. هنا c'est une reformulation. معناتها لا reformulation يعني أنك تعيد شرح العبارة بكلمات أخرى. يعني مثلا لما تقول الإنسان عادي لونغي دوغو est aujourd'hui on va d'extinction، بالك ما يفهمش هذه العبارات ولا ما يفهمش المعنى نتاعها. دونك الكاتب عاود شرحها نفسها، يعني نفس الفكرة لكن بكلمات أوضح، بكلمات بسيطة فهمها الإنسان العادي. قال سيتادير، وهذه هي لا غوفورمولاسيون، أنك تعيد شرح العبارة بكلمات أخرى. دونك هذه سيتادير لا بلوبار دو طون تبدا بسيتادير ولا كي فو دير، ولا هذه تاني نكتبها ولا نسطرها، هذه سي اون غوفورمولاسيون نحتاجها بالك لما يطلبوا لي بلا ما نضطر نعاود نقرا من دار وجديد لو تيكست ونقرا كلمه بكلمه، ربما ما نكونش مركز ما نشوفش الكلمه نفوت عليها ولا سما. هنا راني ضيعت الوقت بزاف. نروحوا الان لي كيستيون كومبريهنسيون. Ce texte est de type alors est de type narratif, explicatif, argumentatif. كما قلت لكم هاد لي تكست دايما كامل تاع البروميير تريمستر كاع سي تكست اكسبليكاتيف. mettez une croix devant la bonne réponse، يعني ضع إشارة هذه بلوتو زائد حدا كوا، يعني حدا هذه العبارة الصحيحة، الإجابة الصحيحة. إذن c'est un texte de type explicatif. Deuxième question, de quoi parle-t-on dans ce texte؟ على من راح نتكلموا في هذا النص؟ إذا باينة ما حطش العنوان لكن باينة وشنو هو اللي راه يتكرر دائما، هو لا بوليسيون دو لو دوس، يعني تلوث المياه العذبة. هذه اللي راهي تتكرر بزاف وهذه اللي راهي يدور عليها. شوفوا هنا لو دوس، هذه راهي يدور عليها المحتوى تاع النص. إذا كيفاش تعرفوا الموضوع تاع النص، على ماذا يتكلم النص؟ إذا تبان من خلال الشرح، من خلال الكلمة اللي تتكرر دائما شو لو دوس دائما. إذا pollution ولا la pollution de l'eau douce. Quelles sont les causes de la pollution de l'eau؟ ما هي أسباب تلوث الماء؟ إذا كاين هنايا عرفنا باللي شوفوا quelles sont les causes، ما هي الأسباب. شوف في هذا la pollution de l'eau douce est causée par les activités humaines، يعني مسببة من طرف النشاطات الإنسان. من بعد تقدر تتفصل فيها وتقول مثلا لاندستري، الصناعة، لاغريكولتور، الزراعة، لو روجي دي بون. هنايا تقول لي زاكتيفيتي هيومان ودير مثلا اونتر بارونتيز ولا كوم لاندستري لاغريكولتور. إذا هادوما أسباب التلوث. إذا نتا لما تقرأ السؤال قال لك quelles sont les causes de la pollution de l'eau douce، تحوس على كلمة كوز هي المفتاح. كي تلقى كلمة كوز في النص نعرف الجواب. لما نبدأ نقرأ مثلا ولا كي نكون نقرأ في النص نسطر على كلمة كوز باسكو سيغ سيغتان راح يقول لكم لي كوز. إذا لقيت كلمة كوز مثلا les industries sont en cause. إذا قبلها كانت هنايا كوزي إذا اكتيفيتي هيومان، نشاطات بشرية. ثم من بعد بدا يتفصل هنا ملخص لما تقدر تقول مثلا بين قوسين ولا نقطتين ولا كوم مثلا لو روجي دي ديشي دوميستيك دون لو لاندستري لاغريكولتور، ولا هنا مثلا les industries sont en cause dans la pollution. إذا industrie. وين تاني أيضا كاين les agriculteurs. إذا هنا تاني les agriculteurs بصفة عامة نقول les activités humaines. La question numéro 4. La pollution de l'eau douce peut mettre en péril un grand nombre d'espèces animales et végétales. Relevé dans le deuxième إذا عاونك قال لك dans le deuxième paragraphe، يعني في الفقرة الثانية لو سينونيم تاع هاد لو مو. نقولوا مثلا ما فهمتش الكلمة هذه ونروح نحوس عليها كما قال لي في الدوزيام باراغراف. نو نحوس على الكلمة. إذا أنا شرحتها لكم لكن بالك في الاختبار ولا في الفاض ما تلقوش لي شرحها لكم، إذا واش دير في الحالة تروحوا وراها الكلمة، وين راها الكلمة تقروا مليح الكلمة الجملة، تحاولوا تفهموا واش يقصدوا بالجملة. إذا نحوسوا على الكلمة. إذا الكلمة راهي هنا. La pollution de l'eau douce peut mettre en péril
un grand nombre d'espèces animales et végétales. من بعد en effet beaucoup d'espèces vivent dans les bains. peut mettre en péril. تقدر أن تضع في البيريل عدد كبير من الكائنات الحية. من هنايا en péril قال لك حوس عليها في الدوزيام باراغراف تلقى السينونيم. إذا هذا هو البروميي باراغراف. نعرفوا باراغراف إذا لما نلقوا يبدأ يعني بمسافة شوية كما هنايا. شوفوا هذا الباراغراف ما بداش بنفس السطر كما هنا، خلوا مكان يبين لك هذا باراغراف جديد. إذا هذا هو لو دوزيام باراغراف. L'eau douce est nécessaire à notre vie aujourd'hui. Or, aujourd'hui, la moitié des fleuves seraient pollués. Beaucoup de personnes n'ont pas accès à l'eau potable, surtout en Afrique et en Asie. هذه تاني تحطوها. Elles doivent donc boire de l'eau douce et parfois polluée. Non. Elles doivent donc boire de l'eau douce. De l'eau douce qui est parfois polluée. Les eaux polluées qui sont ensuite consommées peuvent rendre malade. Peuvent rendre malade. إذن هذه هي العبارة. Peuvent rendre malade. Il y aurait 2 millions de personnes qui meurent à cause des maladies attrapées en buvant de l'eau polluée. L'eau polluée peut donc être un danger. Un danger pour la santé. إذن هنا واش قال لك في السؤال؟ قال لك جبد لي لو سينونيم. إذن péril. La pollution de l'eau douce peut mettre en péril un grand nombre d'espèces. إذا لقينا كلمة danger نعوضوها ونشوفوا. La pollution de l'eau douce peut mettre en danger un grand nombre d'espèces animales. إذا le mot danger هو le synonyme. هذا في حالة ما فهمتوش الكلمة معناتها باللغة العربية معناتها الهلاك. الهلاك هو الخطر. إذا danger هو le synonyme تاع le mot. نكملوا. Question numéro 5. L'eau douce est nécessaire à notre vie. Or, aujourd'hui, la moitié des fleuves seraient pollués. La question est, quelle est la relation logique exprimée dans cette phrase? Quelle est la relation? إذن شوفوا كي تقروا هنايا l'eau douce est nécessaire à notre vie. الماء العذب ضروري لحياتنا. Or, aujourd'hui, la moitié des fleuves seraient pollués. اليوم نصف الوديان مياه الوديان يعني راهي ملوثة. هنا قال لك نيسيسير في يعني هضر لك على الضرورة الأهمية نتاعها في حياتنا، وهنا قال لك نصف المياه الشرب راهي ملوثة. إذا هنا كيفاش في اللغة العربية واش نقولوا مثلا المياه العذبة ضرورية لحياتنا، لكن نصف ولا أغلبية المياه راهي ملوثة. معناتها نقصد بها لكن هنايا سي لو رابور هنا اكسبريمي. نعرفوا لي رابور كاين رابور دو كوز كيما تكون باسكو اون ريزون، ولا كاين لو رابور تاع الكونسيكونس مثلا كيما نقولوا دونك ولا الوغ ولا باغ كونسيكون ولا سي بيان كو. كاين ثاني لو رابور تاع لو بوت كيما نقولوا مثلا بور ولا افان دو ولا بور كو ولا. وكاين لو رابور اوبوزيسيون مثلا مي اور اكسيتيرا. إذن هنا le rapport exprimé c'est le rapport opposition. هذه A. Deuxièmement B. Par quel autre connecteur peut-on remplacer OR dans cette liste? إذن بأي كونيكتور نقدروا نستبدلوا هذه OR. إذن عطاك 3، عطاك donc، عطاك car، عطاك cependant، عطاك puis. نحاولوا مع donc. L'eau douce est nécessaire à notre vie, donc aujourd'hui la moitié ما جاياش. Donc, هنا تاع الكونسيكونس نشوفوا مثلا car. L'eau douce est nécessaire à notre vie car aujourd'hui non ما جاياش. Cependant, l'eau douce est nécessaire à notre vie. Cependant, aujourd'hui la moitié des fleuves seraient pollués. Donc نقدروا نستبدلوها cependant. اصلا كي نعرفوا بلي لو رابور هنايا ما راه لا تاع الكونسيكونس لا تاع لا كوز، اذا معناتها راه تاع واش نتاع الأوبوزيسيون. إذا نستبدلوها بسوبوندون وترجع l'eau douce est nécessaire à notre vie. Cependant, aujourd'hui, la moitié des fleuves seraient pollués. Question numéro 6. On peut la trouver dans les rivières. Elles doivent donc boire de l'eau douce. À qui ou à quoi renvoient les pronoms soulignés؟ يعني هاد الضمائر اللي راها مسطرة على من تعود. إذا نرجع للنص باش نعرف. إذا نتذكروا الجملة سيتي كوا؟ سيتي
on peut la trouver dans les rivières. نحوسوا على كلمة rivière باش ما نضيعوش الوقت. إذا فوالا ناخذها هنا. On peut la retrouver dans les rivières. نقرأ الجملة كامل باش نعرفوا على من راهي تعود هذه لا. La pollution de l'eau douce désigne la contamination de cette eau dans l'environnement. L'eau douce est une eau et de l'eau ne contenant pratiquement pas de sel. On peut la trouver. La trouver على من تعود على l'eau douce المياه العذبة. هذا فيما يخص le premier pronom تاع لا. والزوج قال لك non. زوج elles doivent donc boire de l'eau douce. إذا نحوسوا boire de l'eau douce. إذا لقيناها elles doivent donc boire de l'eau douce. إذا لقينا الجملة اللي طاوها لنا نعاودوا نرجعوا باش نشوفوا. إذا l'eau douce est nécessaire à notre vie. Or aujourd'hui l'eau douce est nécessaire à notre vie. Or, aujourd'hui, la moitié des fleuves seraient pollués. Beaucoup de personnes n'ont pas accès à l'eau potable. Beaucoup de personnes n'ont pas accès à l'eau potable, surtout en Asie et en Afrique. Et ils doivent donc boire de l'eau douce qui est parfois polluée. إذن على من راهي ترجع هذه ترجع على beaucoup de personnes هي اللي راهي تشرب. Beaucoup de personnes n'ont pas accès à l'eau douce. معناتها elles doivent. إذا راها مضطرة باش تشرب من المياه الملوثة. إذا ال هنا تعود على beaucoup de personnes. نروحوا la question numéro 7. Réécrivez la phrase suivante en la rendant personnelle. إذا la phrase هي il est important de ne pas jeter des déchets, plutôt ces déchets dans la nature. هنا c'est une phrase وين كاينة une tournure impersonnelle. الصفة الغير الشخصية. Il est important هي la tournure impersonnelle. قال لك هو réécrivez cette phrase suivante en la rendant personnelle. هنا راها impersonnelle حنا نرجعوها personnelle. كيفاش نرجعوها personnelle؟ نحذفوا هذيك le il تاع qui est un pronom impersonnel, c'est-à-dire qui n'est personne. ce pronom اللي ما نقدروش نعوضوه بأي pronom ولا أي sujet آخر. دونك هنا سي ان برونون امبيرسونيل. قال لك اذا هاد الجمله راهي امبيرسونيل. قال لك عاود رجعها او عاود كتبها لكن برجعها ولا بكتابتها اون فراز بيرسونيل. معناها نحذفوا. اذا نحذفوا لو il هذه تاع الامبيرسونيل باش ترجع هذه الجمله بيرسونيل. عندنا il est important de ne pas jeter ces déchets dans la nature. كي نحذفوا هذه اذا واش تبقى les gens ne doivent pas jeter leurs déchets dans la nature. إذا بأي طريقة المهم تكتبها بطريقة ما تكونش فيها هاد الإيل تاع الامبيرسونيل. هذه إيل يعني ما تعود حتى على أحد. إذا شكون اللي يرمي القاذورات ولا النفايات ولا هذا في الطبيعة؟ الإنسان طبعا. إذا يعني الناس. إذا نقولوا الناس لا يجب أن يرموا النفايات في الطبيعة. إذا les gens نقولوا les gens ne doivent pas jeter leurs déchets ou les déchets dans la nature. إذا بأي طريقة المهم تحذف هذا المهم يعني ما تخليهاش impersonnel ترجعها جملة عادية. 8 la question numéro 8 واش قال لك عفوا la subordonnée relative dans cette phrase est-elle déterminative ou bien explicative? Alors نقرأ la phrase. Il y aurait 2 millions de personnes qui meurent à cause des maladies attrapées en buvant de l'eau polluée. Donc, qui meurt. Là, c'est une proposition relative. إذا دائما تبدأ le pronom relatif qui ou la que ou la dans ou la ou accent etc. قال لك باللي هاد la subordonnée relative est-ce que راها déterminative يعني أساسية ما نقدروش نستغناو عليها أو explicative يعني مجرد شرح مجرد إضافة للمعلومة اللي حطيناها. كيفاش نعرفوا لا راها ديتيرميناتيف ولا اكسبليكاتيف لما يطرح لك هذا السؤال؟ اذا انت واش دير؟ تحكم هذيك لا بروبوزيسيون اللي تبدا من عند الكو ولا الكي ولا الدون دي او ان تي ولا الاو او اكسون. اذا تحذفها ومن بعد تقرا الجمله تاعك. اذا شفت بلي الجمله راهي جمله عاديه جمله كامله معناتها هذيك الكو يعني هذيك لا بروبوزيسيون ريلاتيف راهي اكسبليكاتيف يعني راهي ثانويه راهي مجرد اضافه للشرح لتدعيم الشرح. اما اذا لقيتها لما تحذفها تلقى الجمله نتاعك غير مفهومه غير تامه جمله ناقصه المعنى
معناتها هذيك لا بروبوزيسيون ريلاتيف ما راهاش اكسبليكاتيف، راها ديتيرميناتيف. اذا حنا راح نجربوا il y aurait deux personnes، يعني نقولوا مثلا فرضا نزعنا هاد لا بروبوزيسيون ريلاتيف، نقرا الجمله تاعنا واش راح يبقى لنا؟ يبقى لنا il y aurait 2 millions de personnes ونسكت. 2 مليون دو بيرسون هادو مالهم؟ واش بيهم؟ لازم حاجه تفهمنا. برومييرمون ما راحش نشوفوا ان فيرب، ما تكونش الجمله تامه اذا ما كانش فيها ان سوجي اي ان فيرب والكومبليمون دوبجي تاعها. اذا هنايا il y aurait سي فري استغفر الله كاين ان فيرب il y aurait يوجد مليونين من الاشخاص. حتى في اللغه العربيه لما ترجمها تقول يوجد مليونين من الاشخاص وتسكت. اذا هل هذه الجمله عندها معنى؟ ما عندها حتى معنى. ما واش بهم هاد المليونين تاع الناس؟ لما تقول كي مور الذين يموتون بالامراض اترابي، الامراض هذه يعني اصابتهم عند شرابة المياه الشرب، وانا نقول المياه الملوثة. معناتها هنا راهي تكمل لك المعنى تاع الجملة نتاعك، راهي تعطيك المفهوم نتاعها، راهي نقولوا حنا راهي ديتيرميناتيف. Il y aurait 2 millions de personnes qui meurent à cause des maladies attrapées en buvant de l'eau polluée. هنا c'est une proposition relative déterminative. لماذا؟ لأنه لما حذفناها ما بقى لي أي معنى للجملة نتاعي. تكون اكسبليكاتيف إذا حذفناها والجملة بقات يعني صحيحة. نعطيكم مثال، مثلا l'enfant mange une tarte. هنا c'est une phrase simple correcte. الطفل أكل حلوى كاطو مثلا. إذا لما نزيد لها مثلا نقول l'enfant mange la tarte que sa maman a préparée، التي حضرتها أمه. هنا explicatif. علاش؟ باسكو الجملة الأولى صحيحة، l'enfant mange une tarte فيها فيها الجملة فيها كاع العناصر نتاعها ومفهومة، يعني المعنى نتاعها مفهوم وتام. حبيت نزيد نشرح ونوصف يعني نزيد شرح من عندي إضافة، قلت التي حضرتها أمه que sa maman a préparé. هنا c'est une proposition relative explicative. الإكسبليك هذيك لا طاخت وشنو زعما كيفاش واش الحالة نتاعها. أما لما نحذفها الجملة نتاعي ما راحش تغير المعنى نتاعها، غادي تبقى l'enfant mange une tarte. هذيك que sa maman a préparé c'est une proposition relative explicative، فقط إضافة لكي نشرح، لكي نعطي أكثر معنى للجملة تاعي. دونك هذيك إكسبليكاتيف. أما ديتيرميناتيف ما نقدرش نحذفها كيما هذه il y aurait 2 millions de personnes ونسكت. لما نحذف لا بروبوزيسيون نتاعي هذه، لما نحذفها تبقى الجملة بدون أي معنى. إذا بهذه الطريقة فقط تعرفوا إذا كانت البروبوزيسيون ريلاتيف ديتيرميناتيف أو بيان إكسبليكاتيف. إن شاء الله يكون وصل الفهم. إذا كما قلت لكم غادي نحاول نحل لكم أكبر عدد من النصوص هكذا باش تتأقلموا أكثر وأكثر وتفهموا أكثر وأكثر نوعية هذه المواضيع. سؤال آخر، identifier le type de procédé explicatif employé dans chacune de ces phrases. إذا عطاكنا لي فراز وعطاك هنا لي بروسيدي، وانت عند وين تشوف البروسيدي يتلائم مع وحده من هاد لي فراز تعمل مثلا إشارة ولا في ولا كوا ولا. La première phrase: l'eau douce est de l'eau ne contenant pratiquement pas de sel. يعني المياه العذبة هي مياه لا تحتوي على الملح. هذه باينة باللي ديفينيسيون راه يعرف لك واش معناتها لو دوس. اذا استعملنا لو فيرب اتر. لو فيرب اتر هنايا كي تكون حداه صفه يعني ادجكتيف معناتها ماشي تعريف، يعني شرح فقط اكسبليكاسيون. اما لما تكون هذيك لو فيرب اتر il introduit une information يعني ندخلوا عن طريقه معلومه معناتها c'est une définition. Donc هنايا la première phrase c'est une définition. La deuxième phrase: on peut la trouver dans les rivières, les fleuves, les lacs. إذا هذه باينة باللي راهي عد كي تشوفوا يذكر مجموعة من الكلمات وحدهم الفواصل معناتها هنا énumération. إذا هذه ندير هنايا لا كوا ولا لو بلوس ولا باينة. l'énumération يعني أنك تعد سكسيسيفمون دي مو ودير دي فيرغول بيناتهم. عندك comme les engrais ou des pesticides. كوم يعني هنا سي ان اكزامبل، راح نعطيك مثال تشوفوا كوم ولا باغ اكزامبل ولا هذه سي كوا نورمالمون فوالا سي ان اكزامبل. كوم سي ان اكزامبل، سوا يحط لك اكزامبل سوا يحط لك إليستراسيون. اذا اكزامبل ثاني هو سي ان بروسيدي اكسبليكاتيف باينه باللي كوم لي زونغري مثل كوم معناتها مثل
ولا نحط لك باغ اكزومبل. عندك هنا سيتادير كو ليسبيس بوغي ديسباريتر. هنا قريناها في النص كما قلت لكم، كي تكونوا حطيتوها يعني في ورقه خارجيه تتفهموا. اذا وراها قريناها الله اعلم، قريناها فوالا. نو ماشي هذه، نشوفوا الجمله. سيتادير كو ليسبيس بوغي ديسباريتر. سيتادير كي شغل راه يشرح، راه عطى عباره وعاود شرحها بعباره اخرى، نفس العباره نفس المعلومه عاود الى غوفورمولي. سيتادير كو ليسبيس بوغي ديسباريتر. نشوف ما كاش فوالا. هنا سي اون غوفورمولاسيون. ورانا نو بون كوم هنا سي ان اكزومبل، وهنايا سي اون غوفورمولاسيون. فوالا سيتادير كو ليسبيس بوغي ديسباريتر. اي راهي هنايا في الجمله الاخيره قال لك l'anguille d'Europe est aujourd'hui en voie de distinction. C'est-à-dire que l'espèce pourrait disparaître. est en voie de distinction يعني في طريق الانقراض. من بعد شرحها لك بعباره واحده اخرى تاع لا ديسباريسيون، يعني تقدر انها تختفي. دونك هنا سي اون غوفورمول. واش معناتها غوفورمولاسيون؟ يعني انك تعاود تشرح نفس المعلومه بعبارات اخرى. اذا comparaison je pense pas que كاين on peut la trouver dans عفوا. إذا وبهذا ينتهي الشرح نتاع هذا. دوك بعد قليل سوف أرفق الورقة بالحل. إذا إن شاء الله تكونوا استفدتوا. كما قلت لكم هذه راح ندير مجموعة من المواضيع من حتى الاختبار، نحلوا كامل المواضيع ولازم تتبعوهم معايا وتكتبوا نقاط رؤوس أقلام هكذا، يعني باش يروح لكم هذاك الخوف من المواضيع تاع اللغه الفرنسيه. لما تكثروا هذه يعني تاخذوها من عندي نصيحه لاستوس، يعني العفسه باش تفهموا الماده لازم تكرروا. مثلا الرياضيات ديروا اكبر عدد من الرياضيات. الحمد لله كاين قنوات، كاين كتب خارجيه، كاين يعني خاصه في القنوات كاين ما شاء الله كاين اساتذه الله يبارك كيما الاستاذ نور الدين، الاستاذ زكريا، اساتذه اخرين. فيزيك نفس الشيء. كثروا التمارين. كل ما تكثروا التمارين توصلوا لدرجه انكم تشوفوا التمرين خلاص تم تستنتجوا الحل. هذه نمارسها مع ولدي والحمد لله لقيت فيها نتيجه. ايضا تمسكوا بصلاتكم بدينكم. نصيحه مثلا لما تحبوا تراجعوا كاش ماده ولا بدوا اقروا قران، قروا مثلا سوره الفاتحه وقراو، ومن بعد لما تخلصوا ايضا قروا سوره الفاتحه ولا اي سوره. هنا كي شغل راكم حفظتوا ما درستم وما راجعتم راكم حفظتوه بين كلام الله، عمركم راح تنساوه. يعني رقدوا مليح، كلوا يعني صحيا، ما تاكلوش مثلا وانتم شبعانين، ما تاكلوش وانتم متكسلين. حاولوا تمارسوا شويه من الرياضه. شربوا الماء على الخواء على الريق مليحه تاني، خاصه اذا كان ماء دافئ. يعني هذه نصائح لوجه الله نقدمها لكم. انا الحمد لله نمارسها مع اولادي مع عائلتي والحمد لله. اذا ما نطولش عليكم بزاف، الفيديو طويله بزاف معليش فيها الشرح. تبعوها مليح، كتبوا رؤوس اقلام، وراح ان شاء الله نكثروا المواضيع ونكثروا التمارين. ندير لكم ايضا الدروس وندير لكم ثاني النشاطات، وان شاء الله ما يكون غير الخير باذن الله. وندير لكم ايضا مراجعه. وسمحوا لي على بالي هذه المره مانيش ننزل بزاف، يعني الله غالب كاين ظروف، كل واحد وكل انسان محكوم بالظروف تاعه. ما ان شاء الله باذن الله من القدام يكون غير الخير. اذا نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.